مرحبا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكم شباب؟ إن شاء الله بخير. هذا الدرس معكم بروفيسيونال دي زد. اليوم جايب لكم طريقة تسريع الويندوز 7. ويندوز 7 طريقة سهلة. أول شيء نروح إلى قائمة ابدأ رين اكزيكيوتي، نكتب الأمر msconfig ثم اوكي. ننتظر قليلا. هنا تروح إلى كلمة ديماري أو تشغيل، ثم خصائص اوبسيون افونسي. هنا تختار أقصى حد، أنا عندي 2. تضغط هناك ما لا يكون ضع علامة صح، ثم أقصى حد عندي 2، يوجد 4، يوجد. اضغط أقصى حد ثم اوكي ثم اوكي. انا ما انتو اعيدوا تشغيل الجهاز، انا ما بدي لان برنامج تصوير كويتو. بعد ما بعد تشغيل الجهاز نذهب لتنظيف قرص سي. نذهب ثم كليك يمين ثم بروبريتي يعني خصائص. هنا نضغط نتويلو ديسك مع تنظيف قرص. ينظف الآن البرامج الغير مهمة. ننتظر حتى يكمل. رجعنا لكم. هنا عند إكمال تضغط على تكمل البيانات صح يعني، ثم تضغط اوكي. تضغط لسوبريمي لي فيشي أي إزالة البرامج. هنا تنتظر حتى يكمل وعده. و شوف اكتمالات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في حلقة جديدة إن شاء الله. لا تنسوا زيارة موقعنا صفحتي على الفيسبوك www.facebook.com/fuzi.تعليم.dz. هنا بعض والسلام عليكم ورحمة الله في حلقة جديدة إن شاء الله. أخوكم فوزي بروفيسيونال دي زد.